لو الحكاية فيها إن فيتو. انت متواجد النهارده قدام المجلس فيها ايه؟ متواجد قدام المجلس النهارده، انا جايب انذار على يد مواطن هيسلمه لاعضاء البرلمان عشان نقول لهم ان احنا انتخبناكم عشان تحققوا امنيتنا فيكم وتحققوا رغباتنا وهي الحياه الكريمه اللي بينص عليها الدستور. انتخبناكم وبنقول لكم اذا ما قمتوش بواجبكم تجاه الناس اللي وثقت فيكم واديتكم اصواتها بدون مقابل، لان احنا مش محتاجين حد يدينا فلوس عشان نديله سلطه، ولكن الناس اللي عرفنا انها ممكن تحقق لنا رغباتنا وطلباتنا، وهو ان يطبق مواد ويفعل مواد الدستور. لان انا عايز مواد الدستور تتفعل عشان ابني ما يطلعش حرام، وعشان بنتي ما تنحرفش. عايز مواد الدستور تطبق على الشارع المصري. ولو سالتني هتقول لي البرلمان دلوقتي لسه بادئ، اقول لك البرلمان كان مستعجل على الجلوس في قاعه البرلمان. انا النهارده مستعجل على اني ارد جزء من حقوقي، وهي ابسط حقوقي الحياه الكريمه. الحياه الكريمه اللي نص عليها الدستور، اللي انا مش طايلها ومش شايفها ومش عارفها. ايه هي معنى الحياه الكريمه بالنسبه لهم؟ انا شفت اعضاء البرلمان اللي جوني النهارده قاعدين بيتكلموا، اللي بيشاور لماما ويقول لها باي باي، واللي داخل عشان ينتقم من ثوره 25 يناير، واللي جاي يختصم ثوره 25 يناير وده بيختصم الشعب المصري بالكامل، واللي جاي عشان خاطر يتصور مع واحد، واللي جاي عشان يحكي حواديت. عايزين نقول للناس دي احنا اولويتكم. اهم من ان انت تفكر في مخصصاتك في المجلس، فكر ازاي ترد للمواطن المصري كرامته وانسانيته بما ينص عليه الدستور. وعايزين نقول ان ده انذار في خلال شهر، اذا ما كانش الدستور المصري هيفعل على جميع المواطنين في هذه البلد، هنعمل حملة توقيعات موازية لحملة تمرد، وهنقول فيها ان احنا عايزين تفعيل مواد الدستور وعايزين نرجع مصر لاهلها اللي اتنهبت. فيتو.